هيا، اهربي. سألحق بك لاحقا. تخلص من كوابيسك. حسناً، نحن في المنطقة. لقد دخلنا للتو. ولدينا حالة طوارئ برتقالية. إنها أشياء خريفية، لكن لا يزال لدينا بعض الأشباح المختبئة. ثم لديك شموع الأشباح. أنا أحبها، إنها لطيفة. حسناً، لنذهب ونجد الأشياء الحقيقية التي نريدها إن شاء الله. لقد وجدت هذه حلوة. أحبها، بهارات اليقطين وكل شيء جميل. ثم إطار الصورة هذا ب7 جنيهات. أحبه. كيف يقول صديقي الأمريكية؟ كرة. أجل. هذا لطيف. ويضيء. أوها، لطيف. رائحته جميلة. هذه ليست سيئة مقابل 4 جنيهات. كل العمل الذي بذل فيها. سميكة جدا أيضا. أجل، 4 جنيهات. حسناً، هذه صفقة. حسنا. صفقة. حسناً. هذا جميل. لديك مجموعة مختارة من أوراق الشجر. أوراق الشجر. إكليل جميل، سعره 40 جنيها استرلينيا، لكنه جميل جدا. جميل. لقد وجدنا بعض الأشياء. ليس كثيرا على الإطلاق، لكننا وجدنا بعض الأشياء. أجل، لنذهب ونرى. أوه، إنه لطيف. لطيف كالبرو. لا أعرف في الواقع ما إذا كان جزءاً من عرضهم. قد نجدها في مكان آخر. سأجدها. لقد وجدتها. لكن هذا ما لدينا. قد نضطر إلى وضع موسيقى على هذا بسبب الموسيقى، لكن سنرى. إنه لطيف. سيجلس بشكل جيد معه. ستيف. إنه يقول بالضبط ما يقوله ستيف. أنا أحبه. أحب حركاته الصغيرة. أوها، هناك بعض الأشياء الجميلة، لكننا سنذهب بالترتيب، لذلك لسنا مضطرين لذكر الأسعار لأنك تستطيع رؤيتها. هذا لطيف، ألا تهتز؟ حسناً. فوانيس جاك الصغيرة الجميلة، إنها لطيفة. أجل. قرع. جميل. قرع. أشباح. 12 جنيها استرلينيا. هذه 9. إنها لطيفة. لطيفة جدا بالفعل. جميل. إذن، هل أنت متحمس للهالوين هذا الآن؟ هذا يذكرني، إذا كنت تعرف، في فيلم بيتلبوس، عندما يذهبون إلى المكتب على الجانب الآخر، فإنهم يمرون عبر الفجوة الموجودة في الحائط. أجل.
ثم لديك هذه 22.99. هذا يذكرني بفيلم ترمينيتر. أوه، لقد وجد ترمينيتر زوجة. لا بد أن يكون لهذا علاقة بالموضوع بسبب العنكبوت. أين هو؟ أوه، إنه هناك. هل أتيت من أجل متعة أم خدعة؟ جميل. شمعدانات أو فرانكشتاين مع مقلتيه. وها نحن ذا. من الجيد أننا جئنا مبكرا. يمكننا رؤية كل شيء يعمل. هناك المهرجون مقابل 15. إنهم لطيفون حقا. إنهم يذكرونني بفيلم رينتاغوست. أجل. ما هي الأغنية الأخرى؟ انظر. شبح الأوبرا يعزف لحنا مشهورا. رأيت شيئا هناك سيعجب باز، لكنني أحاول أن أرتب مشترياتي. شواهد القبور 11.99. هذا جميل. 16.99. يعجبني هذا. ما هذا؟ 35. أوه، إنه لطيف جدا. يبدو لطيفا. لكن هذا يعجبني. هذا أوه، يجب أن يكون كذلك. كم سعر هذا؟ 49. 49.99. إنه لطيف جدا. لطيف للغاية. أشعر أنه يجب أن يضيء، لكنه لا يضيء، مع أنه يجب أن يضيء. الستائر. قواطع الأرض. المنزل القابل للنفخ. هذا المهرج المتأرجح اللطيف. لماذا لا تتحدث فوق هذه الموسيقى السخيفة؟ أجل. كيس عظام 7.99. إنه لطيف 5.99. أشعر أنني سأفعل شيئا به. انظر إلى هذا الطفل. أوه، يعجبني هذا. أوه، يعجبني هذا كله. عظام. مثل أن يكون لديك طفل في كيس. مهلاً. هذا الشيء يضحكني. مجموعة من الهياكل العظمية. لدي مجموعة رائعة. أوه. لا، انتظر لحظة. أقول لها فقط: لدي مجموعة رائعة من الهياكل العظمية في سقيفة منزلي، لكنني أشعر أنني بحاجة إلى واحدة من هذه لتنضم إليها. انظر. أنت تعرف كيف أنا مع لافتات ليد الخاصة بي. لذا فهي جيدة. أجل. 29.99. ثم لديك موسم الرعب بسعر 22.99. لدي واحدة مخيفة، أليس كذلك؟ أوه، لدينا. هذه لي. إنها جميلة. ليست سيئة مقابل 12 جنيها استرلينيا. إنها جميلة. إنها جيدة في الواقع. 19 جنيها استرلينيا. 19 جنيها استرلينيا. أجل. حجمها. إنها مثل تلك الموجودة في هوم سنس. هل سعرها 25 جنيها استرلينيا؟ تلك اليقطينة الضخمة التي عليها قطة. أجل. هذه نفسها من قبل عندما كانت ميتي هناك تصرخ من الألم. 29.99. هذا ليس سيئا. يا للأسف أن الصوت لا يأتي من هناك. أجل. إنه من قدميه. أجل. هذا لطيف جدا. تفضل من هنا. العرض سيبدأ. لا نتخيل أبدا أن نبدأ بدونك. وقد حصلت على قدميك ويدك 12 جنيها استرلينيا. إكليل صغير جميل لك. كنت سأقول شيئا عن هذا الآن. إنه يذكرني بشخص ما. أوه، سأوقع نفسي في مشكلة. ماذا؟ حقا.
واو. هذا مضحك جدا. هل تعرف ماذا يمكنك أن تفعل بهذا؟ أوه، أنا أميل قليلاً إلى فعل ذلك. لأن لديك دراجة تعمل. كم سعرها؟ 18 جنيها استرلينياً. لديك الدراجة. يمكنك وضع بيلي من فيلم سو عليها. أصنع دمية بيلي وضعها على الدراجة. سيبدو ذلك رائعاً جداً. ثم لديك هذا الدب المضيء المسكون، لكنه دب لطيف جدا، مقابل 70 جنيها استرلينيا. لدينا التنين. 18. أوه، جيد جدا. سأجعلك تشغلها. هيا. ثم لدينا شبح صغير مضيء بتأثير الكريستال. أما القرع فلا، إنه يشبه الديسكو، أليس كذلك؟ لدينا فرانكي. لدينا الخفافيش. أجل. اشترينا هذا من هوبي كرافت. لدينا القبعة. لدينا القرع. لدينا القرع. لدينا الكثير من الأضواء. هذا ما قلته. باز سيجن به. أعني مصباح ليد. هذا هنا. ظننت أنه باء 30 جنيها استرلينيا فقط. لو كان من لاماكس لكان سعره حوالي 100 جنيه استرلينيا بسهولة. أجل، سهل جدا. إنه لطيف جدا. أشعر أنه يجب أن يتحرك، لكنه لا يتحرك، لكنني أود أن يتحرك. أجل، هذا الجرو رائع. وأحب هذا. 20 جنيها استرلينيا. هذا يذكرني بشيء من كراكر باريل. أجل. وهذا شيء جيد، ليس سيئا. أجل. ثم لديك بعض الأغطية الصوفية والوسائد. جاهز. طقم لحاف. عفوا، طقم لحاف. تلك الصورة. أجل، هل تضيء؟ قماش. أجل، بها ضوء. أوه، إنها عيناه. والشموع تومض ولن تلاحظها. أجل. إذن، هناك ممر آخر. من المفترض أن يكبر هذا مع مرور الوقت. ستارة مهرج. يمكنني شراؤها لابنة عمي. لن تكلمني مرة أخرى، لكنني أريدها أن تفعل، لذلك لن أشتريها. إنها لطيفة. هذا جميل جدا. 4 جنيهات. أجل. ظهر مقاوم للماء، ملمسه. ولديك الآن أوراق لعب الهالوين الصغيرة. بعض خيوط العنكبوت. ما هذا؟ تبدو كالعناكب، مجموعات من العناكب. هذا جميل. 15 جنيها وهو كبير جدا. إكليل. بالحديث عن الحجم الكبير. المسيح على دراجة. يا إلهي، هذا كبير. أرجو أن يعمل. لا يعمل. هذا يعمل. إذن يجب أن أفعل المزيد. ماذا يفعل فرانكي؟ أجل. ثم لديك هذه. إنها لطيفة. 89 بنسا. لكن يمكنك ملؤها بالحلويات. القليل من شريط الهالوين عليها. بوتش. إنها جميلة. لدينا واحدة من هذه، لكن واحدة أفضل. اشتريناها من كوستكو، لذا سأضع صورة لها هنا. وكان سعرها 15 بنسا فقط. أجل. أجل. إنها جميلة.
إذن، هذه عصابات رأس صغيرة وأشباح صغيرة متذبذبة. أجل، قبعة صغيرة هنا مقابل 1.99 بنس. قرع صغير. ستبدو تينا لطيفة جدا بها. بالتأكيد سأبدو كذلك. أجل. ستبدين كذلك. ثم لديك شريطك الصغير 59 بنسا. إذن، ملصقات نافذة جلة. من أين تحصلين عليها؟ إنها ليست سيئة أيضا. كيس من العناكب. عناكب، خواتم عناكب صغيرة مع ذلك. أجل. خدعة أم حلوى؟ خدعة أم حلوى؟ شم قدمي. ليس سيئا. 79 بنسا. مصنوع من ماذا؟ لقد وجدت للتو قسم حيوانات الهالوين الأليفة، وأعتقد أن إيلي ستعجب بواحدة من هذه. لا أعتقد أنها سترغب في ذلك. أجل، هذا ما ظننت. لنبدأ بالرعب. 5.99 دولار لهذه السترة الصغيرة ذات القلنسوة. إنها لطيفة جدا. إنها لطيفة حقا. أوه. تحصل على ربطة عنق صغيرة على شكل يقطينة. هل هي جوارب أم مدفئات ساق؟ مدفئات ساق. ربطة عنق صغيرة على شكل يقطينة. يمكنك بالفعل استخدام ربطة العنق هذه على نفسك. إنها فكرة ذكية جدا. ربطة العنق هذه تعجبني. جميع الألعاب لطيفة أيضا. منديل مخيف. لديهم أيضا كل ما يتعلق بحرف الهالوين. لذا مقابل 3.99 دولار يمكنك تلوين جماجمك الخاصة. لديك منزل على شكل يقطينة. لديك رأس فرانكي. إنه رأس لطيف للغاية. أو لديك المنزل مع جميع الدهانات. كل ما تحتاجه موجود هناك. على الرغم من ذلك، أنصحك بالحصول على دهانات مختلفة. لديك مجموعة أدوات بإطار كريستالي. هذا الكريستال يكشف ما يفعله الجميع هذه الأيام. لديك مكياج. لديك لوحة هالوين يمكنك رسمها بنفسك بسعر 1.49 دولار. هذه الأسعار ليست سيئة على الإطلاق. أرسمي فانوسا صغيرا نصف دائريا. أجل. انظري، لوحة صغيرة. إنها لطيفة. ضعيها على مكتبك. أرسمي مفرش طاولة بنفسك. لديك مجموعات تزيين صغيرة. بالونات. أقنعة. أرسمي جماجم بنفسك. ارسمي صخورا مخيفة. يمكنك ببساطة الذهاب إلى الشاطئ والحصول على بعض الصخور. قماش هالوين. من الجيد دائما اقتناء هذا إذا كان لديك مشروع. والمزيد لتزيين أكاليل الزهور والهياكل العظمية. ملصقات إسفنجية صغيرة 1.49 دولار. صفقة رائعة. دم مزيف. عيون. هنا أيضا لديك. ما هذا؟ مكرمية. من المثير للاهتمام القيام بذلك. لم أجربه من قبل، لكنني رأيت أشخاصا يفعلونه. وسادة شبح صغيرة مخملية. ثم لديك المزيد من القرع الذي يمكنك رسمه بنفسك. إنها مصنوعة من البوليسترين. ملصقات. مجموعة أنشطة 99 بنسا. أسعار رائعة. انظر، يمكنك رسم زومبي خاص بك مقابل 3.49 جنيه استرليني. أشباح ومخلوقات زاحفة. قالب سيليكون. إنه لطيف للغاية. يمكنك فعل الكثير به. هذه حقائب رائعة لجمع الحلوى في عيد الهالوين. 1.99 جنيه استرليني. زهور مجففة. هذا ما يعجبك. آثار أقدام دموية. المزيد من كتب الأنشطة. الكثير من كتب الأنشطة. كتاب رعب. نعم، كنت أنظر إليه. إنه رائع. لا أعرف كم سعره. إنها 3.99 دولار. هذا ليس سيئا. إنه لطيف. ثم لديك هذا النشاط. 2.99 دولار. لا يمكنك أن تخطئ مع هذه الأسعار. حقا لا يمكنك. يمكنك حياكة عينك الخاصة بالكروشيه.
وإضاءة جمجمة سكر يمكنك تلوينها. لديك لوحات قماشية. طوابع صغيرة. إنه لطيف. كم سعره؟ هل عليه سعر؟ أعتقد أنه سيكون حوالي 1.49 دولار ربما. أجل. ليس سيئا، إنه لطيف. يقطينة مضيئة. أداة تقليص الهالوين. قميص ملون قابل للتقليص. سيكون هذا جيداً إذا كنت تصنع مهرجاً وتحتاج إلى ذلك للحواف والثنيات وما إلى ذلك. أجل، هذا هو. إنه قسم فني رائع للهالوين. مجموعات شموع أيضاً. مجموعات قواعد أكواب. أنا معجب جداً. كم سعر هذه الأشياء مقابل جنيه استرليني واحد؟ بيضة مفاجآت الهالوين. قم بإذابتها. قم بإذابتها. مجموعة لعب عجينة التشكيل. لوحة قماشية مقابل 2.99 جنيه استرليني. هناك أكواب. هذا لطيف. أرسم ساحرتك الصغيرة. رفيق الخربشة. يمكنك الرسم على وسادتك الصغيرة. مجموعة صنع السلال مقابل 4 جنيهات استرلينية. كيف يمكنني صنع؟ واحدة. هل هذه قطة؟ هذه جيدة إذا كنت تقيم حفلة، لذا تصنع الصناديق ثم تضع البالونات في الصناديق. ليس لدي أي فكرة عن سعرها لأنهم بدأوا للتو في عرض الأشياء. ملصقات شفافة. إنها جميلة. خدعة أم حلوى؟ لقد وجدت هذا أيضاً. يمكنك صنع حامل خشبي صغير لساحرة بسعر 1.29. خيوط عنكبوت. من الجيد اقتناؤها كلما رأيتها. لدي الكثير من الشرائط، لذا لست بحاجة إليها، لكن من المفيد جدا الاحتفاظ بها. مفيدة. إنها مفيدة جدا بالفعل. أصنعي فانوسك الخاصة. لون كوبك الخاص. هذه مجموعة صغيرة لطيفة من دمى هالوين يمكنك تلوينها. زينة صغيرة. أصنعي بيتك المسكون الخاصة. ومجموعة شموع أخرى. بصراحة، لقد أبدعوا في مستلزمات الهالوين. وهناك الكثير من مستلزمات الخريف أيضاً. أجل. لكننا لن نتطرق لمستلزمات الخريف، إنها مخصصة أكثر للهالوين. ها نحن ذا. سريعاً، تلك القرع بسعر 6.99. سعرها 10 جنيهات استرلينية في أسدة. انتبهي، المزيد من الأغطية الصوفية. أجل، أطقم أغطية لحاف. أسعار مرتفعة. هذا هو الجزء الأخير من المجموعة التي سنعرضها لك، لكن كان يجب أن نعرض هذه. كلها ثمار يقطين رائعة. لطيفة جدا. انظروا إلى هذا الوعاء. كم هو جميل. وهذه أيضا لطيفة. أجل، الكثير من اليقطين. يقطيني. إنه يقطيني. يا له من شيء رائع. رائع. أجل. جميل. دائرة جميلة. ما اشتريناه من متجر ذا رينج كان لافتة، خدعة أم حلوى. وهي رائعة. دائرة جميلة. كنا مترددين. لم أكن أستطيع تحمل ثمنها، لكن كم عددها على الرف؟ 4. وفي العام الماضي تركت واحدة لأعود إليها ووجدتها قد اختفت. أجل، لذا لا بأس. إذا رأيتموها فاشتروها. وعندما وصلنا إلى المنزل أرادت أختي واحدة. أجل. إنها متحمسة. حسناً، ليست متحمسة جداً، لكن كما تعلمون إنها تريد واحدة، لذلك اضطررنا إلى طلب واحدة. حسناً، يمكنكم رؤية الأبعاد هنا. أجل، سأضع صورة لاحقاً. إنها كبيرة جداً. أجل،
أجل، أعني إنها. بحجم الصندوق تماما، هكذا. أجل. أجل، هذا صحيح. إنها لافتة بحجم مناسب مقارنة بيدي. أجل، يدي كبيرتان ويجب أن أقول ذلك. أجل. وبالحديث عن إيلي، اشترينا لها هذه السترة الصغيرة. لنبدأ بالتحضير للهالوين. لقد جربتها وكرهتها. أجل، وهذا رائع. نأمل أن ترتديها قليلا، لكننا لن نجبرها على ارتدائها. لا، على أي حال، إذا لم ترتديها، يمكننا وضع بعض الأشياء بداخلها وصنع وسادة صغيرة أو شيء من هذا القبيل. كل شيء على ما يرام. ثم لدينا لافتة عيد هالوين سعيد الصغيرة. أجل، إنها متضررة قليلا في الصندوق، لكنها لطيفة حقا. إنها صغيرة جدا. أخرجيها إذا أردت. إنها صغيرة جدا. سيكون مناسبا لوضعه على المكتب أو بجانب السرير. أجل. أجل. هذا كل شيء. إنه صغير جدا، لكنه جميل ويضيء. أجل، إنه موصل USB، لذا سهل الاستخدام. إنه رائع. أجل، إنه رائع. سأضطر للذهاب إلى هناك لأخذه. ستضطر هي للذهاب إلى هناك لأخذه. اضطررت لوضعه هناك لأن إيلي أرادت أكله. ثم حصلنا على هذا. لا يعجبنا هذا. لا يعجبني. لا أحبه. لست متحمسة له. لن أقول إنني لا أحبه، لكن جودته رديئة. لا يوجد شيء في الأرجل. أجل، إنه مجرد قماش. كان من الممكن أن يكون مزودا بمفصل ما في القدمين. أجل. لكنني سأذهب إلى إيلي. إيلي، هيا. هيا، حسنا. ابقي هناك، لكن لا تمضغيه. ممنوع أكله. إيلي كابوس صغير. إنها وحش مضغ صغير. أجل، إنها ابنتي الصغيرة. حسنا. ما سنفعله بهذا؟ هو أنني سأحوله إلى بيلي من فيلم سو، لأنني كنت أملك واحدا من قبل. هل كان له رقبة؟ وكانت دراجته ثلاثية العجلات تنكسر باستمرار. أجل، لذا سأصنع واحدا خاصا بي. أجل، إنه لطيف جدا. لذا ترقبوا مدونة فيديو قادمة حول هذا الموضوع. أجل، سيكون ذلك ممتعا. أجل. ستائر نافذة المهرج 90 سم ارتفاعا ضرب 90 سم عرضا. لقد أخرجت هذه لألقي نظرة عليها. إنها جيدة حقا. أجل. ستناسب تلك النافذة هناك. رائع. ومن هذا ذلك الرجل وهو رائع. إنه جميل، أليس كذلك؟ إنه رائع جدا. ثم لدينا ذلك الرجل مهلا، وهو ممتع أيضا. إنه رائع جدا. وهذا كل ما في المجموعة، أليس كذلك؟ أجل، كانت هذه هي المجموعة. من مجموعتي حصلنا على هذه الحقيبة. دونات سولار جلاد. كان لابد من ذلك، لأننا عندما نذهب إلى يونيفرسال العام المقبل ستكون هذه حقيبة التسوق الخاصة بنا. ودون علم تينا، ولكنني علمت بذلك عند الشراء. حصلنا على مجلتي إسكريم، إصدارات خاصة بالعطلات، واشتريتهما لتينا. هل فعلت ذلك؟ أجل. لماذا؟ لأنك لم تقرأ مجلات إسكريم من قبل وأنا قرأتها؟ حسنا، قد تكون رائعة، قد تكون قصصا مصورة. أحب الرسومات. أجل. إنها جميلة، أليس كذلك؟ أجل، رائعة جدا. شكرا لك على الرحب والسعة. لا بأس. ويمكنك أن ترى أنها مستعملة. أجل، لكنها جيدة، ليست سيئة. كان سعرها جنيهين استرلينيين فقط للواحدة. أجل، إذن جميلة جدا. لكن أجل، قبل أن يقول الناس أوها، لقد تخلصوا من أرض عائلة سيمبسون في يونيفرسال. حسنا، قد لا يحدث ذلك لمدة عام. أجل، لذا ما زلنا نأخذها حتى لو تم دفع ثمنها. ما زلنا نحترمها في أرض عائلة سيمبسون. ارتداء قميص جوز في يونيفرسال أو قميص بيلي في يونيفرسال، إنه نفس الشيء، نفس المبدأ. إذن ها هي. هذه كانت مشترياتنا. وأنتم أيها الكارهون تكرهوننا بسبب مقتنياتنا. شاهدوا مدونة فيديو عرض بلاك بيرل الجوي التي ستصدر قريبا. أجل. مقتنيات الموسم الأول. أجل. شكرا لكم على المشاهدة. أجل، شكرا لكم على المشاهدة. من فضلكم اضغطوا إعجاب وشاركوا وعلقوا واشتركوا وكل هذه الأشياء جيدة. انضموا إلينا على فيسبوك، لدينا مجموعة على فيسبوك أيضا، وهي مجانية. سأبدأ حملة GoFundMe لإنقاذ أصابعي كما ترون.
أجل. أوه، إنها تعض. نعم. لكنها تسنن. فليحفظها الله، فليحفظها الله. سنشتري لك حلقة تسنين، أليس كذلك؟ فهمنا. لدينا ألعابك لتمضغيها، لكن لا تمضغيها. لديها بعض الأسنان المفقودة. إنها مثل حلوى الدببة. آخ، لا، توقفي، توقفي، إيلي. لا. أجل، أترينا. العالم يعرف الآن. العالم يعرف. أجل. أجل. صحيح، لذا سنذهب. سأتركه وحده معه وسنراكم جميعا لاحقا. أراكم لاحقا يا رفاق. إلى اللقاء الآن. إلى اللقاء.